لو رجعنا بالزمن لورا لحد ما نوصل لتاريخ 17/1/2021، ده اليوم اللي نزلت فيه فيديو عن منظمه غريبه اسمها منظمه STCB، وكنت قلت في الفيديو ده ان في منظمات سريه كتير، في منظمات هدفها هو الخير ومنظمات تانية هدفها الشر، وكان من ضمن المنظمات اللي المفروض ان هدفها هو الخير هي منظمه STCB. بس النهارده هنضيف منظمه جديده من ضمن المنظمات السريه دي، وهي منظمه RBC، وبالتحديد سلطه RBC. فايه هي المنظمه دي؟ وكلمه RBC دي اختصار لايه بالظبط؟ وهل المنظمه دي شبه منظمه STCB كده ولا لا؟ كل ده المفروض تعرفه في الفيديو اللطيف ده، فيا ريت تركز كويس وتتفرج لحد الاخر. ازيكم؟ انا عبد الله، ودي قناه انفورميشن فور اول اللطيفه اللي بتتكلم عن كل ما هو غامض وغريب. يا ريت لو انت لسه جديد فيها تعمل سبسكرايب جميل زي كده، وتكمل جميلك وتفعص الجرس عشان يتفعل وتوصلك كل الفيديوز الجديده اول لما تنزل. وكمان ما تنساش سماعتك الجميله، وما تنساش الصلاه على النبي قبل ما نبتدي. ويلا نبدا الفيديو. سلطة RBC دي اختصار لثلاث كلمات، وهما Research Containment Protection، واللي معناها بحث واحتواء وحماية. ودي عبارة عن منظمة سرية خيالية دورها هو انها تقوم بالبحث عن المخلوقات الشاذة اللي بتمتلك قدرات غريبة وخارقة للطبيعة، واللي ممكن انها تضر البشر سواء بقصد منها او حتى من غير قصد منها، وتقوم بحماية البشر من المخلوقات الغريبة دي بأي طريقة ممكنة، حتى لو اضطروا لاستخدام القوة او قتل المخلوق ده ذات نفسه. وبعد كده بيقوموا باحتواء المخلوقات الغريبة دي وفهمها ودراستها بشكل كويس. ده المقصود من كلمة ريسيرش اللي هي البحث. فعلى حسب كلام المنظمة دي في الموقع بتاعهم ان هم بيدرسوا المخلوقات الشاذة دي كويس ويفهموهم، بيحاولوا ان هم يستخدموهم لصالح البشر، وكل ده في سبيل ان البشريه تستفيد بالمخلوقات دي او الناتج عن المخلوقات دي. لو دخلنا سوا كده على صفحه المنظمه دي هنلاقي رساله مكتوبه في وشنا بتتكلم عن المنظمه دي، والرساله دي مكتوبه بواسطه رؤساء المنظمه دي. هنلاقي مكتوب فيها: لقد رايت ما وراء النطاق الجماهيري المختضه في اعماق الحقيقه الغريبه والخارقه التي تكمن وراءها. مرحبا بكم في السلطه. كل البشر يخافون الاشياء، ولكن من بين اكثر المفاهيم عالميه التي تملأنا بالرهبه والرعب هو المجهول. نحن موجودون في سعي دائم للمعرفه، بحيث لا يمكن لاي كذبه تتجاوز فهمنا ان تؤذينا. على عكس ذلك تغوص السلطه في هذا الظلام وتقطعه الى اشلاء لترى ما الذي يجعله يعمل. نحن المستكشفون الذين يسقطون في اعماق الغريب، والحراس الذين يحمون من الاشياء غير الطبيعيه، والبنائين الذين يبنون الحواجز التي تمنع المستحيل. لقرون قامت السلطه بحمايه الجماهير العظيمه من البشريه من الانحرافات والكيانات التي قد تسعى لايذاء البشريه بقصد او بغير قصد، الى الحاق الضرر بها. تفويضون دولي ويمتد الى نجوم اعلاء. وكلاء السلطه منشطون في كل دوله وفي كل ارض من هذه الارض، يعملون بالتعاون مع اقرانهم ومع مختلف المنظمات الشقيقه للحفاظ على الحياه الطبيعيه وما يشبهها كلما امكن ذلك. قوتنا ليست نهائيه، ووصولنا ليس موجودا في كل مكان، ومع ذلك فان ارادتنا في البحث والحمايه والاحتواء لا حدود لها مثل الروح البشريه. اظن لحد هنا كفايه قوي كده، وتقدر تقرا انت على نفسك الباقي ده كله. انا عارف انك سمعت كلام باللغه العربيه الفصحى، وكمان تحسه مش متناسق قوي مع بعضه، بس الموقع ذات نفسه كان متوفر باللغه العربيه، فده معناه ان في مترجمين المقالات اللي على الموقع ده. بس الظاهر كده ان اللي جه يترجم الرساله دي ترجمه بواسطه ترجمه جوجل وريح دماغه يعني. المهم دي كانت الرساله للرؤساء بتوع المنظمه دي كاتبينها، واللي بيحاولوا يفهمون اهداف المنظمه دي. بس استنى، لو كنت خدت بالك وانا بقرا من شويه كان مكتوب ان المنظمه دي بتتعاون مع المنظمات التانية، وكل اللي احنا نعرفه عن المنظمات التانية اللي بتقوم بنفس المهمه دي هي منظمتين، منظمه SCB ومنظمه GOC. فهل هم يقصدوا المنظمات دي ضمن كلامهم ولا لا؟ ده سؤال انا بصراحه ما اعرفش اجابته ايه بالظبط، بس على حسب اعتقادي يعني اظن فعلا ان المنظمات دي كلها بينهم علاقه مشتركه، زي ما منظمه GOC كده طلع عليها معرفه بمنظمه SCB، زي ما عرفنا كده في الكيان SCB 1609 واللي كان اسمه The Remains of a Chair، واللي كان معناها بقايا كرسي. واتكلمنا عن الموضوع ده بشيء من التفصيل في الجزء التاسع من منظمه SCB. وبرضه فهمنا من الرساله دي ان الهدف الاساسي من المنظمه انهم يحموا البشريه، حتى لو ده تكلف قتل المخلوق اللي بيحاولوا يحتووه. وده على ما اظن فرق بسيط بينها وبين منظمه SCB، بحيث ان SCB بتحاول انها تحتوي المخلوق اللي قدامهم باي طريقه ممكنه، واظن ان حمايه البشريه عند SCB مش واخده نفس الاهميه بتاعه احتواء المخلوق. بكده احنا طلعنا اول هدفين من اهداف المنظمه من الرساله دي، هما البحث والامان. كده ناقص الهدف الاخير وهو الاحتواء. ده بيتم عن طريق ان المنظمه تحتوي المخلوق اللي بيمتلك قوه خارقه للطبيعه في مباني مخصصه. المباني دي بتبقى بعيده عن المناطق اللي فيها سكان، بحيث يمنعوا الخطر بتاع اي مخلوق انه يضر البشر. وبما اننا دخلنا في حوار احتواء المخلوقات، فاكيد المنظمه دي عامله تقسيمه مخصصه للمخلوقات اللي بتحتويها، والتقسيمه دي معموله بناء على سهوله احتواء المخلوق ده، وكمان خطوره المخلوق ذات نفسه. بس استنى، في حاجه كمان حابب اعرفها لك قبل ما ندخل على حوارات المخلوقات بتاعه المنظمه دي، وهي انك لو قريت اللي مكتوب هنا ده هتفهم ان هم بيقولوا لنا ان في مجموعات او منظمات تانية ضد منظمه RBC. هدف المنظمات او المجموعات التانية دي هو استغلال المخلوقات الخارقه للطبيعه دي لصالحهم ولخدمه اهدافهم الشريره، وهي اضرار البشر. وبعد كده حاولت اتعمق شويه وادخل اقرا عن المنظمات دي او المجموعات التانية دي، وحرفيا لقيت حوالي 9 منظمات او مجموعات ضد منظمه RBC. كل منظمه من دول بتشكل تهديد مختلف الخطوره عن الباقي. بمعنى تاني اسهل، المنظمات التانية دي متصنفه زيها زي المخلوقات بالظبط، ومعظمهم بيتم مراقبتهم بواسطه منظمه RBC. فخلينا نتفق كده مع بعض اتفاق جميل، وهو ان الفيديو ده هكلمكم على تصنيفات المخلوقات ونخش في الحوار ده عامه يعني. انا بالنسبه للمنظمات الوحشه التانية دي فهنخليها في فيديو مخصص لوحدها. بص يا
سيدي، طبعا كلنا حافظين تصنيفات منظمه الاس سي بي اللي هي سيف ويوكليد وكيتر، وعارفين برضو كل فئه من دول ايه اللي بيميزها عن باقي الفئات. المره دي بقى في منظمه الار بي سي هتعرف تصنيفات جديده باسامي جديده، بس في الاخر المعنى يعتبر واحد. المنظمه قسمت المخلوقات اللي عندها على حسب الاحتواء لاربع اقسام او فئات رئيسيه، كل قسم او فئه من دول بيحتوي مخلوقات معينه على حسب درجه صعوبه او سهوله احتوائهم، وهقولهم لك دلوقتي بالترتيب من امن قسم لحد اخطر قسم فيهم. القسم الفا ده القسم اللي المنظمه بتحتوي فيه مخلوقات سهله الاحتواء، وده بسبب ان القدرات الشاذه او الخارقه للطبيعه بتاعتهم تعتبر غير ضاره للبشر، او ضررها يعتبر مش خطر بالنسبه للبشر. وكمان من ضمن المخلوقات اللي بتنضاف للقسم ده هم المخلوقات اللي المنظمه قدرت توقف قدراته الشاذه او الخارقه للطبيعه يعني، واللي معناه ان المنظمه قدرت تتحكم في قدرات الكيان اللي هم احتووه ده. تاني قسم من الاقسام الخمسه دول واللي يعتبر اخطر من القسم الفا هو القسم بيتا، وده القسم اللي بيتضمن اي مخلوق بيمتلك قدرات شاذه بس مش معروف او مش متوقع بيستخدمها امتى او ازاي، او بمعنى تاني اسهل وهو ان المخلوق ده ممكن يعمل رد فعل غير متوقع، ده بسبب ان الكيان ما قدروش يدرسوه بشكل كامل ويدرسوا المخاطر اللي ممكن يسببها، فبالتالي الكيان بيتصنف في فئه البيتا، لدرجه ان هم كمان ممكن يصنفوا مخلوق من فئه البيتا مؤقتا كده على ما يقدروا يستكشفوا او يدرسوا او حتى يفهموا كل القدرات او التاثيرات اللي الكيان ده يقدر يسببه. ثالث قسم او فئه من الفئات الاربعه دول واللي يعتبر اخطر بكتير من الفئات اللي قبله وهو القسم جاما، وده القسم اللي بيضم كل المخلوقات الغريبه صعبه الاحتواء، وصعوبه احتوائها بيبقى بسبب ان المخلوق محتاج احتواء من نوع خاص او من نوع هيكلف موارد ومبلغ ضخم، كل ده بيبقى بسبب ان المخلوق بيحاول بكل قوته ان هو يكسر الحاويه اللي هو فيها، وبالتالي احتوائهم بيبقى صعب لان هم محتاجين حاويه مخصصه تقدر تستحمل قدرات المخلوق المميته دي. اخر قسم او فئه من فئات المخلوقات بتاعه المنظمه دي واللي برضه يعتبر من اخطر الفئات الموجوده هو القسم اوميجا، وده القسم الاخطر في المنظمه بحيث بيضم اي مخلوق يعتبر مستحيل الاحتواء او احتواء يعتبر شديد الصعوبه بسبب الافعال العدوانيه بتاعه المخلوق ده اللي ممكن تهدد البشريه كلها، وبسبب كده احتواء المخلوقات دي مستحيل او نقدر برضه نقول انها قريبه من المستحيل. دي كانت الاقسام الاربعه بتاعت المنظمه، بس استنى في لسه اصناف تانية اسمها الاصناف التكميليه، ودي الاصناف او الاقسام اللي بتوصف مدى خطوره الكيان ده وبتتمثل في الوان معينه عددهم 6 الوان. فعندك مثلا اللون الابيض، ده اللون اللي بيعرفك ان الكيان ده مش بيسبب اي خطر للبشر، بالعكس ده ممكن كمان ان هو يفيدهم. وعندك اللون الاصفر، وده اللون اللي بيعرفك ان المخلوق ده ليه تاثيرات مضره بس تقدر تتجنبها بكل بساطه. واللون البرتقاني، واللون ده بيعرفك ان المخلوق ده بيمتلك قدرات مضره للبشر لدرجه الموت، او برضه بيتضمن المخلوقات اللي مش متوقع منها رد فعل هيبقى امتى وازاي. واللون الاحمر، اللون ده بكل بديهيه كده من لونه انه بيعرفك ان المخلوق او الكائن ده بيشكل خطوره للبشر واي تعامل معاه هيؤدي لموتك على طول. واللون اللي قبل الاخير هو اللون البنفسجي، واللون ده يعتبر من الالوان اللي بتدل على ان المخلوق ده شديد الخطوره بحيث ان المخلوق ده يقدر يبيد مجموعه من البشر، او بمعنى تاني اسهل المخلوق ده يقدر ينهي حياه مدينه كامله بسبب افعاله العدوانيه تجاه البشريه. واخر واخطر لون في التصنيفات دي كلها وهو اللون الاسود، وابسط حاجه ممكن اقولها على اللون ده انه بيضم اي مخلوق لا متناهي الخطوره بحيث يقدر ينهي البشريه كلها، او بمعنى تاني اسهل واجمل هو ان المخلوق ده يقدر يتسبب في انقراض البشر. دي كانت تقسيمه المنظمه دي للمخلوقات اللي عندها من حيث خطورتهم وصعوبتهم في الاحتواء والدراسه. تعال بقى نروح للجزء اللي بيحمس وبيشوق اكتر في الحوار ده كله، بس قبل ما نخش في الحوار ده ونبدا ما تنساش تاخد لك لفه في قناه الجيمنج الجميله دي اللي هتلاقي اللينك بتاعها موجود في الديسكربشن. وبس كده يلا نكمل الفيديو. مخلوقات منظمه الار بي سي المرعبه. تعال اعرفك ونبدا باول مخلوق غريب ويمكن يكون مرعب شويه بالنسبه لك. المخلوق ده متصنف في قسم معين قلت لك من شويه وهو قسم البيتا، ولون درجه الخطوره بتاعته اللون الابيض، وده اللون اللي بيعرفك ان المخلوق ده مش بيسبب ضرر معروف مؤذي للبشر، وهو الار بي سي 007 واللي بيتسمى اولد تري جو، واللي معناها الشجره جو العجوز. ده عباره عن كائن غريب بمظهر شجره غير معروفه النوع، بس الشجره دي مش شجره عاديه. لو بصينا على الشجره دي من تحت هنلاقيها بمظهر الشجر العادي الطبيعي اللي بيبقى ليه جذور باينه كده زي ما انت شايف قدامك كده، انما لو طلعنا فوق منطقه الجذور بشويه هنلاقي مظهر بشري متداخل مع مظهر الشجره، بحيث انك هتلاقي وش بشري الراجل عجوز زي ما انت شايف قدامك كده، وخارج من جنب الشجره دي فرعين وكانهم دراعين للراجل ده بس مش بيقدر يحركهم، وكانهم جزء من الشجره دي ذات نفسها عادي جدا. بس الغريب في الفرعين دول ان مفيش اوراق بتطلع عليهم خالص، انما في باقي الفروع بتاعت الشجره بتنبت عادي جدا. الكائن الغريب ده حرفيا ثابت مكانه ومش بيقدر يتحرك ويتنقل من مكانه خالص، بس على الرغم من كده هتلاقي النص الفوقاني ده بيمتلك قدره غريبه، وهي ان هو بيقدر يحرك نصه الفوقاني ده وكانه جسم بشري طبيعي خالص. باختصار شديد كده اقدر اقول لك تخيل نفسك رجلك متجمده وثابته مكانها مش بتتحرك، بس نصك الفوقاني هو اللي بيقدر يتحرك بكل حريه. نفس الحوار ده بقى تخيله على الشجره دي. تعال بقى نروح للجزء الاغرب في الشجره دي وهو الوش البشري اللي طالع فيها ده. لو بصينا على الوش ده كويس هنلاقي وكانه وش طبيعي خالص، بحيث هتلاقي فيه اي حاجه موجوده في وش الانسان الطبيعي. بالنسبه لودانه او مناخيره فهتلاقيها فيها فتحه مش متصله باي حاجه خالص من جوه، دي تعتبر حاجه غريبه. طب الكائن الغريب ده بيعمل ايه او ممكن حتى ياثر عليك ازاي؟ بص يا سيدي،
الشجره اللي قدامك دي مش شجره ساكنه ولا ساكته، انما لو حاولت تتكلم معاها الشجره هترد عليك. وده اللي اعضاء المنظمه عملوه، حاولوا يتكلموا مع الشجر دي عشان يكتشفوا عنها اكتر واكتر، وحصل حوارات كتير بينهم وبين الشجره الغريبه دي. استنتجوا منها ان الشجره دي بتقدر تتكلم باللغه الانجليزيه واللغه التاجالوجيه، ودي اللغه اللي بيتكلموا فيها في الفلبين. لما حاولوا يسالوا الشجره دي عن اسمها كانوا بيسمعوا رد واحد بس وهو جو. حاولوا على الاقل يعرفوا اسمه التاني بس ما كانش بيرد عليهم، كان بيقول لهم ان هو اسمه جو خلاص، على كده ما بيتكلمش اكتر من كده. وغير ده كمان لما بيسالوا الار بي سي 007 اي سؤال شخصي مش بيرد عليهم، ويتجنب الاجابه على السؤال باي طريقه، عن طريق ان هو يا اما يسكت يا اما ان هو يسكت خالص او يحاول يغير الموضوع، وكانه بيتهرب او خايف من حاجه او خايف يعرفوا شخصيته الحقيقيه. بس بعد محاولات من اعضاء المنظمه ان هم يعرفوا عنه اكتر، قال لهم ان هو كان راجل كبير في السن واب ل7 اطفال، وكان متجوز واحده حلوه وسافر لبلاد كتير قوي، وكان بيتكلم وكانه شخص عادي جدا، وكانه ما يعرفش عن حالته اللي هو فيها دي، او ان هو كان بيتهرب من الاعتراف بكده. بس على الرغم من كده كان بيحب الكلام دايما مع اعضاء المنظمه، وكان يعتبر شخصيه مرحه، وبسبب ان هو مش بياكل ولا بينام فكان عنده طاقه ان هو يفضل يكلمك كده للابد. في هنا حوار لطيف بينه وبين دكتور من دكاتره المنظمه اسمه الدكتور زيمر، وفي المحادثه دي هتعرف حاجه غريبه عن الكيان ده، فركز في اللي هقوله ده كويس. المحادثه ابتدت بان الدكتور زيمر راح للشجره دي وقال له ازيك او مرحبا يا جو، من اللطيف اني اقابلك. فجو قال له ايه ده انت عرفت اسمي ازاي؟ انا مش واخد بالي انت مين. فالدكتور رد قال له ان في دكتور زميله كلمه عنه. فجو افتكر كده وابتسم وقال له ايوه انا اتعاملت مع الراجل ده كويس، يعني يا رب ما يكونش بيبالغ في مدحي، هو بيعمل ايه اليومين دول؟ فالدكتور قال له ان هم نقلوه يشتغل في مكان تاني، ما ينفعش اقول لك هو فين، وانا يعتبر الباحث الجديد اللي هشتغل مكانه. فجو قال له كده بنبره سؤال يعني انت باحث؟ يعني انا يعتبر قابلت كل انواع الباحثين من كام يوم، لدرجه ان في واحد منهم كان بيقترح عليا ان هو ينقلني في نص الغابه ويديني جسم كامل، انا ما بقتش مستكشف عشان اقابل الناس المملين دول. فالدكتور استغرب من اخر كلمه جو قالها دي وساله يعني انت كنت مستكشف؟ كنت بتستكشف فين بالظبط؟ فجو قال له في كل مكان يا صديقي، فضلت استكشف لفتره طويله ومفيش حته في الارض دي الا ورجلي خطتها. فالدكتور ساله كده سؤال غريب، بيقول له امال انت بتعمل ايه دلوقتي؟ فقال له انا دلوقتي ما بعملش حاجه، قاعد مكاني وخلاص، يعني راجل في سني محتاج ياخد راحه. فالدكتور زمر قال له يعني راجل في سنك ازاي يعني؟ وانت عندك كام سنه؟ فجو قال له انا مش كبير في السن بما فيه الكفايه، لو انت فاهم انا اقصد ايه يعني. ضحك كده ضحكه مكتومه كده، ضحكه صفرة. فالدكتور مش فاهم هو يقصد ايه وقال له لا انا مش فاهم. فجو قال له حاجه غريبه، قال له في يوم من الايام هتبقى كبير في السن بما فيه الكفايه انك تعرف، في يوم من الايام سينتهي الامر بالجميع مثل جو العجوز. فدكتور زمر استغرب من اللي قاله ده وقال له تقصد ايه بكده؟ بس كعادة جو ما ردش عليه وتوه في السؤال وغير الموضوع خالص. من المحادثه الصغيره دي استنتجت حاجه غريبه، وهي ان ممكن جو ده كان مجرد راجل عادي يحاول يستكشف الغابه دي، وفي حاجه مجهوله حصلت والشجره دي قدرت تسيطر على جسمه وعلى عقله وبدات تتكلم بصوته وبالمعلومات اللي جوه دماغه دي. وده بدليل التلميح اللي الشجره قالته في الاخر، ان الموضوع في الاخر هينتهي زي ما انتهى مع جو كده. وتم احتواء الشجره المرعبه دي في مكانها اللي تم اكتشافها فيه، اللي هو عباره عن جزيره معزوله في الفلبين، وحطوا كذا لوحه على بعد 5 متر من الكيان ده. اللوحه دي مكتوب فيها ان الجزيره دي ملك للحكومه وممنوع انك تخش فيها، وبيتم حراسه الكيان ده بوسط اعضاء من المنظمه بيبقوا متنكرين في زي الشرطه بتاعه البلد اللي الجزيره دي تابعه ليها. تعال نخش على المخلوق التاني واللي حرفيا يعتبر ارعب من اللي قبله، بحيث بيتصنف برضه ضمن القسم بيتا، بس لون درجه الخطوره بتاعته المره دي اللون البنفسجي، وده اللون اللي بيعرفك ان المخلوق شديد الخطوره ويقدر يتسبب في موت مجموعه كبيره من البشر بسبب افعاله العدوانيه تجاههم، وهو الار بي سي 994 واللي بيتسمى ذا كرو اوف تونجاسكا، واللي معناها غراب تونجاسكا، واللي لما هتشوف دلوقتي هتفتكر واحد صاحبنا اتكلمنا عنه قبل كده. ده عباره عن مخلوق مرعب بمظهر بشري بشبه كبير من طبيب الطاعون اللي محتجز في منظمه الاس سي بي، بس المره دي الكائن اللي قدامك ده مش طبيب الطاعون خالص. طول الكيان المرعب ده بيوصل ل2.5 متر، ولو بصينا على راسه فهنلاقي ان هو بيمتلك منقار كبير وفتحتين للعينين، وده مش قناع خالص، انما ده عباره عن وشه الاساسي. الكائن الغريب والمرعب ده بيبقى لابس لبس شكله غريب، بحيث بيبقى لابس حاجه كده شبه القماش الاحمر وعليه طبقه من الماده غريبه لونها اسود. حرفيا اللبس بتاعه ده بيقدر يحميه من الرصاص، ولحد النهارده مش عارفين يعرفوا ايه اللي تحت الماده دي او يفحصوا اي حاجه منها او من وراها، وده بسبب عدوانيه المخلوق ده. وبالنسبه لدين المخلوق ده، فالمخلوق ده بيمتلك صوابع طويله ومخيفه زي ما انت شايف قدامك كده، غير ان اعضاء المنظمه كانوا دايما بيشموا ريحه غاز كبريتيد الهيدروجين او غاز ال H2S خارجه من ناحيه وشه كده. ولو انت في ثالثه ثانوي فاعتبر ان ده سؤال موجه ليك، ايه هي ريحه غاز كبريتيد الهيدروجين؟ المهم هيجي في بالك سؤال كلنا عارفينه دلوقتي، وهو المخلوق ده بيأذي البشر ازاي؟ بص يا معلم، المنظمه اكتشفت ان المخلوق ده بمجرد ان هو يلمسك بس كده بايده هتلاقي ان جسمك بدأ يتغلف ويتكون عليه الماده السوداء الشبه اللي على جسم المخلوق المرعب ده، وبمرور حوالي 17 او 20 ثانيه كده جسمك كله هيتغطى بالكامل بالماده السوداء دي، وساعتها انت كده تعتبر في مرحله الموت خلاص. بس استنى، انت لسه مش هتموت
بالسهوله دي، لان اللي هيحصل لك بعد كده ان جسمك من جوه هيبدا يتدهور ويتحلل، ومش كده وبس، ده هيبدا يتصاعد من جسمك غازات سامه زي غاز كبريتيد الهيدروجين وغازات سامه تانية، من اهمهم غاز غريب ومجهول والمنظمه سمته RBC 994B، وده عباره عن واحد من الغازات السامه اللي بيتصاعد من الجثه اللي متغلفه بوسط الماده السوداء اللي على جسم الكائن المرعب ده. الغاز ده بيبقى شديد السميه للانسان او النبات، بيكون حساس جدا للنار وسريع الاشتعال، بحيث ان بمجرد ان الغاز ده يلامس النار هيسبب انفجار ضخم في المنطقه اللي هو موجود فيها، وبسبب الغاز ده حصل انفجار حقيقي معروف في العالم كله. هعرفك على الحوار ده كمان شويه كده. المهم المنظمه اكتشفت ان المخلوق ده مش بيكتفي ان هو يخلي الجسم يتدهور داخليا ويطلع منه غازات سامه وخلاص على كده، ده اكتشفوا ان المخلوق ده لو فضل حاطط ايده فتره اكبر على الكائن الحي اللي قدامه هيتسبب في انفجار الكائن الحي ده او الانسان ده، وهيخرج كميه كبيره من الغازات السامه، منهم غاز RBC 994B. واللي المنظمه عرفت حاجه مرعبه عن الحوار ده، وهو ان المخلوق ده بيمتص الغازات اللي بتخرج من الضحايا دي، سواء اللي انفجرت او اللي ما انفجرتش، بيستخدمها في ان هو يجدد اي جرح او اي نقص في جسمه، حتى لو كان جسم المخلوق اتدمر بنسبه 80%. كل اللي عليه بس ان هو يمتص الغازات دي وهيعوض كل الاجزاء الناقصه والتلفه في جسمه. طب المنظمه اكتشفت الكائن المرعب ده فين بالظبط؟ بص يا سيدي، في يوم من الايام بتاريخ معين مش معروف سنه كام بالظبط، المهم ان في فرقه من فرق الامن بتاع المنظمه دي كانوا متكلفين بمهمه اقتحام مكان معين. المكان ده موجود فيه اعضاء من جماعه كنيسه مالثوس، وكنيسه مالثوس او مالثوس دي واحده من الجماعات او المنظمات اللي تعتبر ضد منظمه RBC، واللي هكلمك عنها بعدين برضه. المهم بعد ما اعضاء الفرقه اقتحموا المكان ده اكتشفوا ان اعضاء كنيسه مالثوس كانوا محتجزين RBC ده عندهم، ولما حصل الاقتحام الكائن المرعب ده كسر الاحتواء وقدر يخرج وقتل حوالي 32 شخص كانوا موجودين جوه المكان ده. تم اكتشاف بعد كده ان اللي اتقتلوا دول كانوا مجرد فئران تجارب، بحيث ان كنيسه مالثوس دي كانوا جايبين ناس عشان يقدموهم للمخلوق ده، بعد كده المخلوق ده يموتهم ويتصاعد منهم الغازات السامه اللي قلت لك عليها، اللي من ضمنهم الغاز الغريب والغامض اللي هو RBC 994B، وبعد كده يحفظوا الغاز ده في كبسولات عشان يستخدموها بعد كده زي القنابل، بما ان هو غاز سريع الاشتعال. وغير ده كمان لقوا سجلات في المكان اللي كان جماعه مالثوس دي محتجزين فيه RBC ده، كان مكتوب فيها الكلام اللي اقوله لك دلوقتي، وركز معايا كويس. في يوم 30/7 سنه 1908 حصل انفجار ضخم في غابه موجوده في روسيا بالقرب من نهر اسمه نهر تونجاسكا. الانفجار اللي حصل ده كان مجهول السبب، ومحدش كان عارف ايه اللي حصل بالظبط وقتها، حيث ان الاشجار كلها وقعت واتفحمت. فقاموا شويه من اعضاء كنيسه مالثوس دول بداوا يحققوا عن الموضوع ده، وفعلا قدروا يشوفوا الكيان ده لاول مره. كان في يوم 2/8 سنه 1908 كان الكيان ده موجود في منطقه معزوله من البشر، وقدروا يستولوا على المخلوق ده. من ساعتها هو محجوز عندهم لحد ما قدرت المنظمه تقتحم المكان بتاعهم وتاخد الكيان ده من عندهم. حاجه كمان عايز اقولها لك، هو ان في اليوم اللي جماعه مالثوس دول لقوا فيه الكيان ده واحتجزوه كان اعضاء منظمه RBC برضه بيدوروا على السبب ورا الانفجار ده، وهل كان في سبب خارق للطبيعه كان السبب في كده ولا لا. بس اللي حصل انهم طبعا ما لقوش اي حاجه هناك، ولا لقوا اي كائن غريب موجود في المنطقه اللي هناك دي، وعشان يهدوا الاوضاع شويه كتبوا كدبه صغيره، وقالوا ان في شويه نيازك كده نزلت على الغابه دي دمرتها زي ما انتوا شايفين قدامكم كده، والناس صدقت وفي ناس ما كانوش مصدقين. بس استنى، فاكر لما قلت لك من شويه ان حصل انفجار حقيقي معروف؟ تعال اما اوصلك الخيوط كلها ببعضها دلوقتي عشان تفهم. لو دخلت دلوقتي على جوجل وكتبت حدث تونجاسكا او تونجاستا ايفنت هتلاقي ان فعلا في يوم 30/7/1908 ميلادي حصل انفجار كبير في الغابه، والاشجار اتفحمت ووقعت، والسبب كان مجهول، واتبعتت بعثات كتير من الباحثين عشان يعرفوا ايه سبب الانفجار ده، وما عرفوش برضه ايه السبب لحد النهارده. وفي النهايه قالوا ان ده ممكن مجرد نيزك وقع في المنطقه دي، واعلنوا للناس كده فعلا، مع انهم ما لاقوش اي دليل عن اي نيزك وقع في المنطقه دي خالص. ولو جينا على حسب الكلام بتاع المنظمه ان السبب في الانفجار ده هو RBC 994، وده حرفيا اغرب ما في الموضوع. وفي النهايه تم احتواء الكيان ده في حاويه من الفولاذ، وسمك الجدران بتاعه الحاويه دي بيوصل لاكتر من 40 سم. لازم كل 10 ساعات يقدموا للمخلوق المرعب ده قطعه لحمه عشان يمتصها وتتصاعد الغازات السامه اللي في الاخر هتطلع من منفذ معين في الحاويه دي، والمنظمه تخزنها في كبسولات عشان يستخدموها كقنابل برضه. بس المره دي الهدف من القنابل دي هو مساعدته في المهمات بتاعتهم مش اضرار البشر، ويتم تغيير الحاويه بتاعته كل شهرين، ولازم يبقى معاه حوالي 40 فرد مسلح اثناء عمليه نقله من حاويه لحاويه تانيه. بكده اكون عرفتك على منظمه جديده، انا شخصيا تعتبر دي اول مره اسمع عنها، وتقريبا ما اظنش ان في كتير اتكلموا عنها، بس ده يعتبر اول جزء. لسه في اجزاء تانية كتير ان شاء الله هتكلم فيها اكتر عن المنظمه دي. فلو انت كنت وصلت للاخر لحد الدقيقه دي يا ريت تعمل لايك جامد زي كده يا معلم، وتشير الفيديو لاي شخص مهتم بالحوارات الغريبه والويرد دي، وكمان ما تنساش تشترك في قناه الجيمنج اللي هتلاقي اللينك بتاعها في الديسكربشن، وما تنساش تصلي على النبي قبل ما انهي الفيديو، واشوفكم الفيديو الجاي. مع السلامه.